اهلا وسهلا بنات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، ورمضان مبارك سعيد عليكم كاملين ان شاء الله. وكنتمنى ان رمضان يلقاكم كاملين بصحة جيدة وانتم مجموعين مع العائلة ديالكم وما عز عليكم. ان شاء الله يدخل علينا رمضان كاملين لا فاقدين ولا مفقودين، يا ربي ندوزوه مع احبابنا وخوتنا وصحابنا اللي عزاز علينا. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وكنتمنى ان التشكيلة اللي اختاريت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كما عودتكم جلابات اولا جليلبات راقية و simple والوان اللي دارجه على الموضة هاد الفصل هذا ديال الربيع، حتى الالوان ربيعيه وزاهيه والخياطه simple، ولكن كتعطي واحد الرونق جميل للجلابه، كتجي راقية بزاف في اللبسه. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم وينال رضاكم، وإلا عجبتكم شي حاجة فكيف كيف العادة راه هاد les articles اللي كتشوفوا في هاد الفيديو متوفرة تحت الطلب، اي انها sur commande. اللي عجباتو شي pièce يتواصل معايا، يخلي لي commentaire تحت الفيديو، انا غادي نتواصل معكم من بعد نتفقوا على ال taille وعلى اللون، وان شاء الله فرجه ممتعة وعواشر مبروكه. خليكم مع بقية الفيديو مع بقية التشكيلة، وكنتمنى اللي كتشوف الفيديو ديالي اول مرة ما تنسايش اختي تدخلي ديري like واشتراك، مرحبا بك في عائلة ديال وسيمة بيوتي. واللي الناس القدام ما تنساوش ديروا معكم تعاليق زوينة في حالكم تشجعوني، ما تنساوش تشاهدوا الفيديو حتى الاخير، هكا تعرفوا على جميع التشكيلة اللي اختاريت لكم، وكذلك تشجيعا ليا على المجهود اللي كندير باش نبقى مستمرة معكم ان شاء الله ودائما مع الجديد. وخليتكم على خير وبخير، فرجه ممتعة، الى اللقاء. اهلا وسهلا بنات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، ورمضان مبارك سعيد عليكم كاملين ان شاء الله. وكنتمنى ان رمضان يلقاكم كاملين بصحة جيدة وانتم مجموعين مع العائلة ديالكم وما عز عليكم. ان شاء الله يدخل علينا رمضان كاملين لا فاقدين ولا مفقودين، يا ربي ندوزوه مع احبابنا وخوتنا وصحابنا اللي عزاز علينا. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وكنتمنى ان التشكيلة اللي اختاريت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كما عودتكم جلابات اولا جليلبات راقية و simple والوان اللي دارجه على الموضة هاد الفصل هذا ديال الربيع، حتى الالوان ربيعيه وزاهيه والخياطه simple، ولكن كتعطي واحد الرونق جميل للجلابه، كتجي راقية بزاف في اللبسه. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم وينال رضاكم، وإلا عجبتكم شي حاجة فكيف كيف العادة راه هاد les articles اللي كتشوفوا في هاد الفيديو متوفرة تحت الطلب، اي انها sur commande. اللي عجباتو شي pièce يتواصل معايا، يخلي لي commentaire تحت الفيديو، انا غادي نتواصل معكم من بعد نتفقوا على ال taille وعلى اللون، وان شاء الله فرجه ممتعة وعواشر مبروكه. خليكم مع بقية الفيديو. مع بقية التشكيله. وكنتمنى اللي كتشوف الفيديو ديالي اول مرة ما تنسايش اختي تدخلي ديري like واشتراك، مرحبا بك في عائلة ديال وسيمة بيوتي. واللي الناس القدام ما تنساوش ديروا معكم تعاليق زوينة في حالكم تشجعوني، ما تنساوش تشاهدوا الفيديو حتى الاخير، وهكا تعرفوا على جميع التشكيلة اللي اختاريت لكم، وكذلك تشجيعا ليا على المجهود اللي كندير باش نبقى مستمرة معكم ان شاء الله ودائما مع الجديد. وخليتكم على خير وبخير، فرجه ممتعة، الى اللقاء. اهلا وسهلا بنات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، ورمضان مبارك سعيد عليكم كاملين ان شاء الله. وكنتمنى ان رمضان يلقاكم كاملين بصحة جيدة وانتم مجموعين مع العائلة ديالكم ومع عليكم ان شاء الله. يدخل علينا رمضان كاملين لا فاقدين ولا مفقودين، يا ربي ندوزوه مع احبابنا وخوتنا وصحابنا اللي عزاز علينا. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وكنتمنى ان التشكيلة اللي اختاريت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كما عودتكم جلابات اولا جليلبات راقية و simple.